الانترنت بالكل وعلى الفيسبوك وعلى الدنيا هذيك، ما عادش تجبد لي بالكل. انا الحق dernièrement معناتها باش نقدم قضية بفتاة على الفيسبوك. دخلت مرة حليت ال compte نتاعي، معناتها اي مواطن ينجم يتعرض لحاجة كيما هكا. حليت نلقاها بعثت لي message ما نعرفهاش بالكل بالكل. يا لطيف. قالت لي تعبتني برشا. عذبتني. يا لطيف. انت اللي دوبلتني، الله لا تربحك، فهمتني؟ ربي بعدك عليا وندرشني. وفي الاخر كتبت لي يا 2014. يا خي كيتي كي يا ميمتي ما وصلتهم الميساجات. لا رجاء بجاه ربي اللي يتفرجوا فيه كل الميساجات هذوك نبدلوهم ماستين شوي. ليه قبل ما يتيح réseau ان شاء الله عامك حلو يبدلوا شوي. والله في العيد الكبير بعث لي واحد message العيد الكبير اسمه قدور، سكاكر ودمه سطور، عيد سعيد ما عند قدور. عائلة كاملة كلها ترعش. لا بالحق بالحق نبدلوا شوية الميساجات راس العام هذا، نبدلوا شوية. باهي جعفور، احكي لنا شوية على طرايف صارت لك هكا في 2014 مثلا. طرايف، اهم طرفه ليلة ال réveillon مروح، كنت نخدم ومشى معايا صديقي، وهذه القصة واقعية فهمتني. مشى معايا صديقي كملنا تقريبا 4 متاع الصباح. وخدمه خدمة والله خدمة والله كلتوم نلعبوا والله فهمني سهريه وكذا. كملنا الخدمة 4 متاع الصباح، جينا مروحين، قال لي برجولية حلها صحفه درع. وانا مع الدرع ما نلعبش، عندي تقريبا عامين ما كليتش الدرع. قلت له ايه نلقاه محلول؟ قال لي محلول يا ودي بالك مسكر، محلول بالك مسكر محلول. حاسيله مشينا نلقاوه محلول. الحمد لله الحمد لله. تقريبا عامين ما كليتش الدرع. حط لنا خويا الصحافي فرح بيا الراجل، عرفني وكذا فهمني ولا، حط لك الفواكه الجافه والعسل فهمتني، العسل والفواكه ما خلى ما عمل، والشاميه. عامين ما كليتش الدرع خويا فهمني، وصحفه كبيرة مش normal. حركت انا خويا الصحفه وكذا، تاك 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 تاك، خليت فيها شوية كهو. انا قريب نكمل، حل هو الراديو والله الاخبار، في الاخبار اول خبر، لا مجلس تأسيسي لا رئيس حكومة لا حتى شيء، أول خبر تحذير من وزارة الصحة، الرجاء عدم أكل الدرع بجميع أنواعه. والله لأنه يحتوي مادة سامة يا خويا. الساعة اللي بجنبي اللي يهزني الدرع وجهه سكسك كي الدرع برتك. حاجة ما مريتها. طرفة أخرى في رأس العام، تحية لوزارة الصحة، تحية لوزارة الصحة وتحية للدرع، تحية للدرع وكان يفرج فينا، ميرسي الدرع. طرفة أخرى وقت اللي كنت شاب وكذا حبيت نهز صديقتي نسهروا في رأس ال اللي هي لا لا بربي هذه ماذا بيه ما تتصورش، OK؟ فهمني؟ هيا وننصح الشباب لهنا اللي ناويين يستحسنوا تو راس عام، وقت اللي تخرج انت طفله باش تتعشاوه ديما يلزمك الثقة، الثقة في النفس. ما تبداش مثلا espace ما تعرفوش ولا restaurant ما تعرفوش، كل شيء تعرفه يلزم. انا هزيت المطعم عمري ما نعرفه، قالت لي تعرفه؟ قلت لها bien sûr ديما لهنا، قلت لها انا وانا عمري ما دخلت له الساعة. احنا دخلنا وحتى لو كان ال serveur ما سلمش عليك سلم انت، قلت له جاوب، قلت له عايشك بارك الله فيك، حتى كان ما جاوب. دخلت خويا حطوا لنا الطاولة، حطوا لنا الشمعة، نحياها ممسطها كالشمعه ماسطه ياسر بنكنا فهمني ولا لا؟ ربي والمعبود ال restaurant spécialité italienne، انا في الفرنسي نضلع خليه في الطليان. وانا قلت لها راني ديما لهنا. خويا جابوا لنا ملف كبير، الساعة كي ريت وجهي لخلخ. حليتك الملف فهمني ولا لا؟ نوعية الماكلة توتوتوري صوص باتاتيري شونتوري صوص باتاري محشي بالبامبوري بامبوري محشي بالباتاري مقلي في الشوتوتوري. في لعبه يا لا اسمع وديما الثقة فهمتني. لوجت في الاخر كنا نلقى واحدة اسمها mariage، قلت هذه الظاهرة على وما واحد ما يتهنتلش فهمتني. وقلت لها mariage وانا جيعان، قلت هذه ظاهره mariage ظاهره مش normal. عملت وعندكم الشباب ننصحكم بالصوت نتاع الثقة باش نعملوا توا نتاع الثقة في النفس، بدل صوتك هاو تاع اسمعني خويا. جيب لي mariage. ها تعمل هكا بالضبط، هاو تهز صبعك تعمل ضربتين، يجي هو تقول اسمعني جيب لي mariage بتاع العاده، بتاع العادة زعما انت ماشي جاي على الواحد، OK فهمني. قال لي مادموزيل، قلت له شوف انا توتوري ب sauce pâtissière حاجة هكا مش خايبه، ما تكثرليش من البوتوتوري، والله راني فاهم شيء يعني. مشى اخويا غاب يجي نص ساعة وجا جاب لي صحفه inox كبيرة، هزيتها يا سيدي طب باش نوريكم ال mariage. Papier aluminium عامل بطه عامله هكا، والله عامل بطه بال papier aluminium. عاودها بطه عامله بطه توريك فاز، البطة عامله هكا. هذاك هو هذا لا، هذا ال papier aluminium هذا راه والله، وهي من هي هكا، هي هكا، وهذا الكل ولهنا في وسط papier aluminium بطاطا purée. والله ما في كان بطاطا purée الواحد، بطاطا purée وخاصة هذيك الروبه بتاع ال mariage القصة، فهمتي؟ مازال شوية مازال فوق الخاصة، فوق البطاطا purée حاطين زيتون هاك الفشخ والله تقول زيتون وحاشين فيها cure-dent عامله. قلت له خويا هذا ال mariage، هو رجعت قلت له هذا هو ال mariage نتاع العادة. قال لي هذا هو ال mariage، قلت له لحمة حاجة خاطر بطاطا مغفصة وكذا، وهي كي حلت بطاطاري صوص بطاطاري يا ودي مرقاز سكالوب الدنيا الكل. هذه زادة صارت لي في ليلة راس العام. لا والله شيخ انا.